انا واحدة من الناس كرهت الماكلة تاع برا، وليت نبغي ندي معايا فطوري، واليوم قلت نبارطاجي معكم des idées تاع lunch box. نبداو بالاولى واللي سميتها la jardinière، واللي درت فيها الخضرة اللي نبغيها، بطاطا، كابويه حمراء، تبلتهم، درتهم شوية زيت زيتون ودخلتهم يطيبوا في ال four. بالنسبة للبروكولي و les carottes فورتهم. وباش نرافق الخضرة تاعي درت دجاج اللي كنت مارينيته من قبل، نقليه في شوية تاع زيت زيتون وزدت معاهم un morceau تاع خبز et c'est prêt. ونفوتوا للزوجة اللي سميتها la méditerranéenne، واللي درت فيها les pâtes complètes تاع سوسيمي، غليتهم ومين يطيبوا نزيد لهم زيت زيتون. Et pour ma part de protéines درت هنايا des escalopes grillées. و bien sûr un plat كيما هذا خاصة une touche de fraîcheur. هنايا درت سلاطه خفيفة اللي فيها des tomates، موتزاريلا والحبق، شوية ملح، زيت زيتون، une petite touche de croquant والفاكهه اللي تكون عندي في الدار. و personnellement هذه المخيره تاعي. ونفوتوا للتاليه، وهذه نتوما قولوا لي كي نسموها. درت فيها تليتلي complet تاع سوسيمي، زدت معاها des œufs durs، شوية تاع fromage frais، شوية خبز et des fruits. قولوا لي وينها اللي عجبتكم اكثر وإلا ندير لكم une deuxième partie. سوفغارديوهم وجربوهم، صحتكم.